يما عباك انا حاب نجيب كلبه للدار. علاه هادي ما عمرتلكش عينك؟ ما عمرتلوش عينو راه حاب يزيدك معايا. قال لي عندك تسمم في كرشك، هادي sûr الشوربة اللي درتيها البارح. لا يا طاطا هادي واقيل كي عضيتي لسانك البارح. يا طفله وليدي طول واقيلا ويخدع فيك. الله غالب عليه مسكين، هذا واش علمو باباه. لو كان خلاني خطبت له بنت خالته لو كانوا عايش بيا واني متفاهمه معاها. هنا je suis d'accord avec toi، الحيوانات يتفاهموا ما بيناتهم. يا طفله على بالك بلي كنتي normalement تجي كل يوم تبوسي الكرش اللي جابت لك السبع اللي قدامك، وراكي تشوفي السبع. ماما زعفان عليك، انا المرة اللي فاتت سقسيتك كيفاش جينا للدنيا قلت لي ربي خلق ادم وحواء ومن بعد هما تزوجوا باش جينا حنايا، والبارح سقسيت ماني قالت لي كنا شواده ومن بعد ولينا عباد. لا لا يا وليدي ماشي كيف كيف، انا حكيت لك على الراسه تاعنا وهي حكت لك على الراسه تاعهم.